صديقك مين؟ صديقي فودكا. فودكا صديقك؟ اه فودكا، هذا streamer رقم واحد طيب في المغرب. ليش ما تجون معنا؟ زوين الدراري هادشي، فهمتي؟ زعما معروف الياس هو فودكا صحاب، تيكبر بصاحبو. حتى انا راه فهمتي، الا مشيت لشي لعبه راه نكبر بصحابي، زعما راه normal هادشي هذا، فهمتيني؟ بس زعما دايريني انا هنايا صحاب الكليبات. دابا صحاب الكليبات اش بغيتو تمعنيو بهذا الشيء هذا؟ مثلا الياس تيشكر في صاحبو، ما فهمتش، عادي، فهمتيني؟ فودكا راه صاحبو صاحبي، زعما عادي، فهمتي؟ زعما راه انا بعض المرات تنشكر فودكا، تنقول لك كدا، حتى هو تيشكرني، زعما ماشي ما فيهش اللحيس، اعتراف، واش فهمتيني؟ فينا علاش انا حاط لي تصويرتي ويدير لي فيها التشاش تاع دوزيم؟ اشنا هو المحل تاعي في الاعراب مثلا؟ اش بين ندير انا هنا؟ ما فهمتش. الكرسي دخل. ما فهمتش اش واقع هنايا. الكرسي دخل. اييه، قرعه جبتها من زكي، شربت الماء خرجت قرعه من زكي. اعتقد الكرسي. سمعتوا ولا؟ الياس ما تهبطش بصحابو، الياس كيعرف بمن يهبط وبمن يطلع. صاروخ أرجو عابر القارات يصطدم بتقديمك. انا ما تجبدتش هنا الدراري بالرجوله، وما عنديش انا، ما فهمتيني، ما سمعت سميتي وفهمتي، واحد مكبر بصاحبو الله يسخر لهم الدراري بالرجوله، فهمتيني؟ تنسمع سميتي هاد الدراري بالرجوله، فهمتيني؟ اما je pense ما كاين والو هنايا بالرجول صراحه، الله تيكبر بمن ما بغا وتطيح من ما بغا، داكشي فهمتيني؟ زعما كل واحد وكي تيفهم شي حاجة يفهمها. انا حاجة نقدر نفهمها بانه هو راه عنده بزاف د الصحاب، ما جالس streamers، فهمتيني؟ يقدر يكون عنده صاحبو، يكون عنده شي لعيبه، فهمتي؟ mais انا فهمتي ما ماشي باينه، ماشي عليا، ما كاين والو بالرجوله. كون كانت سميتي نسمع سميتي نهضر، فهمتي؟ عادي، ما سمعش انا سميتي هنا ما ندويش بالرجوله، باش ما نتسماش انا اللي خايب ولا اللي حاقد ولا شي لعيبة bro، فهمتيني؟ الله يسهل عليهم هاد الدراري والله يداومها محبة بيناتهم. وراه انا الدراري ما عنديش مشكل تنشوف هادشي في الانترنت زعما، ولا ندخل ندير عليه réaction ولا شي لعبه، فهمتيني؟ هو وياه تفاهموا. انا bro ما تفاهمتش مع الياس، رجعت للور. انا bro ما تفاهمتش معاه صافي، فهمتيني؟ ماشي علي انه انا ما تفاهمتش مع داك السيد، حاولنا كدا طرا بيناتنا لعيبات الدراري، راكم كلكم دابا انا ماشي غادي نقول لكم شوفوا، راه شايفين صافي، فهمتيني؟ كنا تنلعبوا انا وياه ما صدقش عادي، راه ماشي زعما حنا هما اول وحدين ما صدقوش، راه صحابو ما تيصدقوش، راه عطا الله تلاقيت معاه في المدرسة في الدريبه، ما كاينش علاش نحقد الدراري، اقسم بالله والله ما حقد. شكون كنت حاقد؟ غتلاحظوها والله ما حقد، والله هضرت على حقي، غير انا ما عجبونيش شي حوايج وصافي، فهمتيني؟ زعما بيس، الله يسهل عليها الدراري، وكلشي عارف بانه هو وياه صحاب في الانترنت بالرجوله، فهمتي؟ شي يدافع عليه العباد، فهمتي؟ حتى انا كنت ندافع عليه، وفهمتي هو بيبقى تي زعما ديك اللعبة ديال كذا، ما كاينش علاش نبدا ندوي بزاف وصافي، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين وسكيبيو الدراري، وحنا ماشي هنا جايين باش نجبدوا الصداع ولا الدراما ولا شي لعيبات، جايين هنايا نخلقوها لعيبات الدراري و tranquille، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين صافي. هاي دابا دوك العباده تيبقاو، فهمتي؟ تاع دوك العباده ودوك صحاب les pages اللي تيتخلصوا ب 30 درهم ما تيلقاو ما يدار، تيبداو تيجروا ليا تصوير. انا هنا انا بعيد، انا يكون الياس لما يكونش الياس كنت خدام على راسي ومشيت لقطر وبوزيت راسي، فهمتيني؟ ومشيت لدورتموند راسي ما شافها ليا حتى شي واحد. انا من شحال هادي معروف، ما تنعطيش في ال groupe، تنعطي سولو، نيمو كنت فيها سولو، فهمتيني؟ فاش نطلع مع الدراري تنطلع معاهم كخوتي وصحابي، mais انا واحد الانسان عزيز عليا نخدم راسي، فهمتيني؟ باش ديما نبعد على المشاكل، حيت لقيت بانه فاش تنتخلط مع بزاف ديال الناس، ماشي كاع الناس اللي تيكونوا قاعدين تيكونوا بيقصروا معاك وكذا، كل واحد اش يكون عندهم ال moral الفكر ديالو، فهمتيني؟ انا اكتشفت هذا الشيء، ونقدر نكون انا هو اللي خايب عادي، فهمتيني؟ نقدر نكون انا هو مصدر المشكل وزعما عادي بالرجوله، فهمتيني؟ زعما هادشي اللي كاين. mais انا راه ما عنديش مشكل لا مع فودكا لا مع الياس، فهمتيني؟ غير هو راه ال clash كاين، فهمتيني؟ وكلشي كاين وكلشي موجود، وهادشي اللي كاين الدراري. وما كاين الحلبون، ارى ليا الحلبون لهاد الجي، حلبون ليا معلم. وبالرجوله الدراري دوك الكلاوات ودوك العباده تاع الياس، انا راه قلتها شحال هادي ونعاود نقولها، ايها العبيد نخاطبكم بلغه العباده، ايها العبيد، ايها العبيد، يا عبد، يا عبد، باش نشدك من الحزام ونجرك عندي. تعال هنا وانصت. انا ليس لدي مشكل مع الناس الاخرين، وليس لدي مشكل مع سيدك. وقع بعض المشاكل ايها العبد، انا تراجعت الى الوراء ودافعت على حقي كرجل، وذلك لن يخولني ان يكون لي مشاكل مع اصدقائه، اي انه بوقصعه صديقي وفودكا صديقي ليس لي عندي معه مشاكل، ونحول صديقي، ودانس رغم انني اتقاتل معه واتخاور معه واتسبب معه كل نهار في GTA، لا يعني على انه انا عندي مشكل. فاللعبه لعبه والواقع واقع، وفليمت العبد وليموتون في صمت ولا يومئذ زعما صافي هادو لا مش صافي. سكوت سكوت احمد، تنهضر بزاف تنبدا تنخربق. ما قلت والو، حتى شي حاجة فيها العيب اصلا، ما قلت والو، ما قلت والو اصلا. خايف يخرجوك من بوبوني؟ لا، علاش بيخرجوني؟ What the fuck. انا الدراري ما اسطوره. واخا نتخاصم مع الدراري كاع، علاش يخرجوني مثلا؟ ولا كاع خرجوني من ال RP، مال انا تنلعب ال RP كل نهار، علاش خايف؟ What the fuck. علاش نخاف مثلا؟ اسيدي قرات لك هذا ال commentaire هذا، خايف يخرجوني من بوبون. خرجوني خرجوني، فين هو المشكل؟ اش انا موت؟ راه انت عندك ديك العقلية صاحبي، فهمتيني؟ ما عرفتش علاش يخرجوني اصلا. ولا كاع نقولوا الطبانيت وقعوا شي مشاكل والعباد، راه غادي نكمل حياتي عادي. راه déjà واقيلا الطبانيت في شحال من serveur وكملت حياتي عادي. What the fuck. انا راه عز عليا نقرا كلشي باش كلشي نوضح ليه الكلمات وكذا، فهمتي، باش يكون كلشي بخير. اش تنتهي الحياه؟ لا fuck. ما جبتو زعما فاش قال لي هو شي عرف من نصيح وقدر ندخل فيهم نبدا نتسب انا وياه. هادشي اللي بيتي باش تبقى على راحتك، فهمتي؟ يقدر هو يكون تيدوي على ناس اخرين، mais انا ما سمعت سميتي، ما سمعت الصابيري، ما سمعت شي لعبه شي حاجة عندها علاقة بيا، صافي هادشي اللي كاين، فهمتيني؟ انا هي اللي بغى شي حاجة يسميني صافي، وديك الساعة ما جاوبتش على راسي، فهمتيني؟ ديك الساعة انا تقولوا لي خايف، mais انا ما بانت لي سميتي، تيهضر عادي، تيكبر بصاحبو، تيكبروا ببعضياتهم، الله يسهل عليهم، هادشي اللي كاين. Mais انا ما سامعش سميتي، فهمتيني؟ وكنت نخاف، ماني بنخاف انا، كنت نخاف كل بان تنخاف، علاش بنخاف؟ The fuck. صحابك انا عالم، والله الا عالم. كاين واحد الدراري الصغار خصهم يديروا اعاده النظر، حيت تيبداو تيتفوهوا بواحد الكلام اللي هو ماشي logique، فهمتيني؟ ماشي logique بالرجوله، حيت الشاط تيكون مخربق شي شويه. حيت انا دابا شي وحدين دوتي يكتبوا هاد الهضرة هادي ما تيبانوا لي ما تيكونوش عندي، حيت الدراري تيكونوا عندي ما تيقولوش بحال هاد الكلمات هادو، حيت هما عارفين انا تندخل تنخلقها. اما نخاف انا؟ The fuck. ما تصاحبك انا بحالك تنخاف نخافوا من الله سبحانه وتعالى. ما دارش معايا علاش مثلا فودكا سماني معلى عليا، دار لي شي لعبه مثلا باينة. ما هي البارح ولا البارح كنت معاه في Discord تندوي، نتخار انا وياه في ال RP، ندوي انا في Discord، لا هو لا دانس لا بوكسعه لا نحو لا كاع الدراري، فهمتيني؟ يعني شي واحد انا بيشوفني شي وما اصلا كون بيتخاصموا معايا كون تخاصموا معايا شحال هادي، mais الدراري فهمتي بالعكس هما حاطين راسهم الوسط. قلتها لكم انا تنقول لهم باز ليكم، حيت هما محطوطين الوسط بيني وبينو، واش فهمتيني؟ ولا تتبان لك بانهم كلهم رجوله، فهمتيني؟ كون ما كانوش رجال كون بان لك كلشي تقلب. Mais اش بغيتي دير؟ هما عارفين اش واقع صافي، فهمتيني؟ بنادم تيطمر وتيطمر كذا، فهمتي؟ شوف هو داك ال message صيفطو لشي واحد لا بينو وبينو شي لعبه، mais انا هنا je pense ما سمعت سميتي وعادي، فهمتيني؟ اما هاد اللعبة تاع تخايف ما تخايف، انا تندخل ال RP ساعتين اصاحبي، ما تنعيش بال RP. راه انت واقيلا تتفرج في شي واحد شي RP 10 سوايع واقيلا ولا شي لعبه، انا عشيري راه محال محال انايا. لا كاينين شي وحدين تيتقدموا mais مزيان نهضر في هذا الشيء هذا باش داكشي يكون. انا ما تنخافش نهضر في شي حاجة الدراري والله.